السلام عليكم. صباح الخير، صباح النور، صباح الربح، صباح كل حاجه زوينه. اليوم جيتكم جيت غادي ندير معكم واحد الوصفه. حاولت انني ندير لايف ساعه الصراحه ما اول مره، دونك قطعته خليته قلت نوريكم من الاحسن نسجل فيديو بحال هكا كيجيني سهل انه تنحطوا اللايف. صراحه ما عمري جربته، دونك من الاحسن خليكم معايا هكا باش غنوريكم الطريقه والمراحل. دونك غادي ندير مافينز اليوم. مافينز اللي غادي نديو معنا البحر، غادي نهبطوه معنا لا بيسين ماشي البحر. هاد مافين ساهلين لذات ودغيا كيوجدوا، يعني في 15 دقيقه تيكونوا واجدين. كيمكن لك تشكلهم بالطريقه اللي بغيتي، دير فيهم شوكولا، دير فيهم كونفيتور، دير فيهم اللوز، ما دير فيهم حتى شي حاجه. هذاك كتبقى انت وليغو ديالك. دونك فوالا اللي غادي نحتاج، ما غنكثرش عليكم هضره بزاف، ما غاديش نهضر بزاف. اللي غادي نحتاجو اليوم 4 البيضات، حيت غادي ندير شويه بزاف. 4 البيضات كيف تشوفوا ديجا انا راني فقيتهم هنايا. 4 البيضات وجوج ديسيليتر ديال السكر. اللي غادي نخدهم حتى كيرجع هذا الخليط هذا ابيض. حداو معايا. بون فوالا الخليط كيولي لي بحال هكا كيف كتشوفوا، كيرجع بيض وكيتنفخ. المهم بحال هكا الشكل هذا. دابا غادي نزيد 3 ديسيليتر ديال الحليب بارد عادي. انا راني جابداه من الثلاجه، يعني ما مسخناه ما حتى شي حاجه. 3 ديسيليتر يعني تقريبا، لا ماشي تقريبا، اكزاكتومون 300 مليلتر ديال الحليب. 3. من بعد غادي غنزيد 100 غرام ديال المارغرين اللي تكون شويه درجه حراره المطبخ. هذه نسيت ما جبتهاش. فاتني هذه المارغرين ما جبتهاش. انا نوريكم دابا غنديرها انا وياكم. قلنا 100 غرام ديال المارغرين ديال الماكله ديال الطبخ باش كنطيبو، باش كنديرو زعما الكاطو. 100 غرام. حيت انا نسيت ما جبتهاش قوت الفاتن اليوم، غادي نديرها في الميكرو اون تقريبا 30 سكوند على ما باش ترطب لي شويه ونرميها في هذا الشيء بحال هاد الطريقه هادي. نوري بغيت شوفوا هادي اليوم. هادي في الجرده اليوم قطعتها ودخلتها للدار حيت كانت عندي في الجرده تبارك الله. القرعه هادي غندير بها كسكسو. دونك فوالا الزبده ديالي وجدت، غادي نزيدها على هادشي اللي عندي هنايا. زعما الميكرو اوند رحمه،
ملي كتكون بحال دابا هكا ستريسي ما كيكونش عندك الوقت، دونك هو الميكرو اون كيقول لك ماشي صحي، مي بعض المرات والله العظيم الا كينفع. دونك غادي زدت زبده، غادي نخلطيه شويه فوالا بحال هذا الشكل هذا. فوالا دابا غادي نزيد غنزيد خماره، غندير خماره، غندير 2 معالق صغار بحال هكا، وغادي لا غندير 4 المعالق صغار، حيت قلت لكم غندير بزاف اليوم. نورمالمون عندي القياس انا ديال واحد القياس، اليوم دوبلت داك القياس، داكشي علاش. دونك 4 المعالق صغار، وغادي ندير 4 المعالق صغار ديال الفاني، سكر فاني، وغادي نزيد طحين، نخلط بعدا شويه، وغادي نزيد طحين طحين غادي نزيد 5 ديسيلتر. انا عندي هذا نص ديسيلتر، يعني غندير 10 بنص ديسيلتر اللي هي 5 ديسيلتر، باش ما نتلفكمش. تشوفوني درت 10 من هذا يحسب لكم راني كندوخكم. 1 2 3 4 5. غنخلطيه شويه ونزيد 5. عاود نزيد 5 اخرين. واحد 2 3 4 5. صافي. ودابا غادي نخلط غير بشويه باش ما يتهرقليش، لانه كيف تشوفوا هذا الشيء راه عامر. غنبدا نخلطوه بشويه بحال هكا. كمل بهذه الطريقه هذه حتى كيتمخض لي كله. دابا غادي نديرهم في هذا في داك لي بابي ديال المافينز هادو. كيف تشوفوا انا ديجا حاطه هنا. انا نشوف شحال القياس غادي نحتاج، ونشوف شحال وحده غندير. انا دايره معكم، غنشوف شحال وحده غادي نحتاج في كل، لا شحال القياس غنحتاج في كل وحده. غنهز بهادي، غادي نعبر، دونك غنهز بيها وغادي نخوي في هاد الكوارطات على هاد الطريقه هادي. الصراحه غندير غير النص، غير حد النص، يمكن نطلع فوق منه غير شويه باش ما يحط في الفران غيتنفخوا وتخاف انهم يسيحوا لك في هذا في الغدار.
التمر بهذه الطريقه هذه. قلت لكم ما كياخذوش الوقت، انا حيت كنهضر بزاف وكنمشي ونجي راه ديجا وصلنا ل 10 دقائق، ما هما والله العظيم الا كنتي كونسونطري 15 دقيقه يكونوا وجدوا. بحال هذا الشكل هذا. غنزيد شي وحيدات، نزيدهم خضر مزيونين هاد الخضر ياكو. نزيد شي وحده غوص حتى هي ياك. كيجيو زوينين، كيجيو لذاذ. نصحكم بهم صراحه الا بغيتوا شي حاجه خفيفه اللي ديها معكم، مثلا خارجين بيكنيك ولا ماشي مثلا معروضين عند شي صاحبك ولا صاحبتك وبغيتي دي معاك شي حويجه في يديك. مثلا في الخدمه بغيتي تعرض على زعما الكوليك ديالك، بالنسبه يشربوا قهوه هكا في الوقيته ديال البوز. بالنسبه بغيتي ديرهم بحال في عيد ميلاد، شي واحد عنده عيد ميلاد بغيتي تسوربريزيه يعني تفاجئوا. بزاف يعني كاين بزاف د المناسبات اللي تقدر دير فيها هادو، ما كياخذوش الوقت ويعجبوا يعني اي واحد كيعجبوه لذاذ. يمكن لك بحال دابا انا شي وحدين غادي ندير فيهم هاد الشكلاط هذا. فوالا بحال هكا. الاخرين ما ندير فيهم حتى شي حاجه، حيت اصلا ما بقاليش شكلاط بزاف. هادو اللي كانوا عندي هما اللي كي قلت لكم هادو ساهلين، ما كتحتاج فيهم المقادير بزاف، كتخدم فيهم غير اللي عندك في الدار. بغيتي دير الكونفيتور ديالو، انا صراحه ما بغيتهمش، بغيتهم غير هكا خفيفين. نشوف واش غيكفينا هادشي الاربعه توالا. انا نقول لكم بالضبط شحال غيجيو، شحال من وحده. الفران دايره على درجه حراره 225، وغادي نديرهم في الوسط ديال الفران ونخليهم تقريبا 10 دقائق ومن بعد كنخرجهم. مازال لي صراحه وحيده، يمكن ندير وحيده هنايا. حيت كنت وعدتكم الا تعقلوا النهار اللي درت فيه السوبه الاسيويه، وعدتكم كنتو شفتوا كنت دايره دي مافينز زورق، وكنت وعدتكم انني غنحط لا غوسيت غير نسالي، غنحط لا غوسيت. ها هي اليوم جات سبحان الله العظيم غير هكاك، قلت نشاركها معكم. كنتمنى انها تعجبكم، كنتمنى انه بحال باللي ما عمره ما دارها يجربها ويخلي لي التعاليق يقول لي الراي ديالو. دونك فوالا كيف تشوفوا هكا كيجيو لي مافينز. دابا غادي ندخلهم الفران، نحشيهم في الفران على درجه حراره 225 في الوسط ديال الفران، ودابا 10 دقائق غادي نحل عليهم ونوريكم النتيجه النهائيه. دونك خليكم معايا تشوفوا النتيجه النهائيه. دونك فوالا المافينز ديالي راهم وجدوا، خليتهم في الفران على لو طون باش غسلت الماعن وجمعت الحاله شويه في الكوزينه، يعني تقريبا داك 10 دقائق ميم با. دونك دابا غادي نخرجهم من الفران وغنشوفوا كي دايرين. خليكم معايا.
بسم الله. ها نتوما كتشوفوا يلا خرجتهم من الفران. ها نتوما كيف تشوفوا كي كيجيو بحال هكا. راه باقيين سخان مي كيجيو هكا منفوخين، كيجيو زوينين، كيجيو لذاك وساهلين. اهم حاجه انهم ساهلين بزاف في طريقه الخدمه، طريقه العمل، طريقه التحضير ماشي الخدمه. هنا نوريكم. ها نتوما سياج، ها شي كي كيجيو منفوخين، كيجيو لوين، كيجي زوين. الا بحال دابا بغيتو، انا بعض المرات صراحه كيعجبوني كندير فيهم زعفران الشعره اللي كيطلق داك المذاق ديال الزعفران ديالو، وتيجيو صفر وتيجي واحد المذاق سبيسيال. كيمكن لك دير فيهم حتى الروح ديال اللوز المر. كيتباع في واحد القريعات بحال هكا. هذا الروح ديال اللوز المر ولا المر، كل واحد كيش كيقول له. المهم انا كدير فيه قطيره ولا جوج حتى هو كيعطي واحد لو غو زوين. دونك فوالا سيادنا كيف تتشوفوا هادو هما لي مافينز ديالنا كي كيجيو بحال هكا. هادو اللي درت بالشوكولا وهادو اللي درت سامبل بلا شوكولا. كنتمنى انه الطريقه تكون عجباتكم وانكم تجربوهم وتخليوا لي التعليق. والا مازال ما اشتركتوا اشتركوا، بارطاجيو كيف العاده، وكنتمنى ان نكون ضيفه خفيفه على قلبكم. يلا هسيادنا بون ويكاند. غنحاول نرجع بفيديو جديد، غادي نشوف على حسب الوقت هذا الويكاند، غادي نحاول ما امكن. يلا نخليكم في رعايه الله. بيزو.